حقق الجيش العربي السوري نصره، ورفع القائد المؤسس العلم السوري في سماء القنيطرة في مثل هذا اليوم من عام 74. انطلقت مرحلة جديدة لمعركة استكمال تحرير ما تبقى. فهم العدو أن اللحظة آتية لا ريب فيها بوجود جيش سوري قوي لا يمكن هزيمته، فغير خطته وطور بالتعاون مع شركائه في واشنطن والرياض وعمان وأنقرة سلاحا من نوع آخر لمواجهة الجيش الذي كان قد هزمه في 73. السلاح الجديد هو الإرهاب. ألبسه برنار هنري ليفي في البداية ثوب الحرية فلم يدم طويلا، أبدلوه بثوب الإسلام بتغطية من خدام الحرمين وبأموال الحج والنفط، فكانت داعش والنصرة وغيرهما أطلقوهم خلف الخطوط لمحاربة الجيش العربي السوري من الشمال والجنوب. مرت 5 عجاف إلى اليوم، بقي هذا الجيش صامد يحارب بلا يأس ولا انكسار، فهو من كان قد رفع العلم بالأمس وذاهب لرفعه في الغد. لبوصلته أي الجيش اتجاه واحد وهدف واحد، هو العدو الذي احتل الأرض وإن غير جلده، فالعلم السوري سيرفع من جديد في سماء القنيطرة وكل شبر من سوريا ومنها الجولان المحتل. أن إرادة الشعب لا يمكن أن تقهر، وأن الوطن فوق كل شيء، وعلينا أن نستمر في الإعداد لطرد العدو من كل شبر من أرضنا العربية المحتلة، وواثقا أن قوة على هذه الأرض لن تستطيع أن تمنعنا من استرجاع حقوقنا كاملة. 41 عاما على رفع العلم العربي السوري في سماء القنيطرة على يد القائد الخالد حافظ الأسد، المحافظة التي على أرضها سجل أبطال تشرين أول نصر عربي على العدو الصهيوني. ننحني إجلالا وإكبارا للشهداء الذي ضحوا في سبيل الوطن الغالي سوريا، ونحن في الجولان العربي السوري نعاهد وطننا بأن نبقى الأوفياء لهذا الوطن الغالي شعبا وجيشا وقيادة، ونقول لهم نحن في الجولان هويتنا عربية سورية لن نرضى عنها بديلا. وكما رفع الرئيس الخالد حافظ الأسد العلم العربي السوري في ساحة القنيطرة، نحن على ثقة تامة بأن الرئيس المفدى الدكتور بشار الأسد سيرفع العلم السوري خفاقا عاليا فوق ربى الجولان. ذكرى مجيدة على قلوبنا، نتمنى أن تتكرر هنا في الجولان، أن كافة قرى الجولان تتحرر على يد الجيش العربي السوري اللي نحن حاطين ثقتنا فيه وحاطين كل املنا فيه، اللي حارب ب 73 وحارب اليوم عم بحارب الارهاب بسوريا بكل سوريا، قادر انه يحرر الجولان كلها ونرجع لحضن الوطن ونكون نحن بقلب سوريا. القنيطرة التي لها دلالاتها في الماضي والحاضر ورمزيتها الوطنية لدى الشعب السوري، التي تصدت للعدو الصهيوني وأكدت أنه على أرضها لن يمر المحتل، وحافظت على عروبتها وسوريتها، لا تزال حتى اليوم تصد الإرهابيين المدعومين من الاحتلال الإسرائيلي، وتؤكد يوما بعد يوم أنها كانت وستبقى عربية سورية. وتحية لهذا الجيش العظيم الذي يخوض هذه الأيام معارك في العزة والكرامة والإباء ضد العصابات الإرهابية المجرمة على كافة تراب هذا الوطن الغالي العزيز. وتحية لهذا الجيش العربي السوري، والنصر دائما وأبدا لجيشنا العربي السوري. رغم دمار المدينة كاملة على يد الاحتلال الصهيوني، لكنها لا زالت تحافظ على أروع الذكريات في ذاكرة الجولانيين الذين يتوقون للعودة إليها، فهي رمز النصر السوري. مثلما كتب أبطال تشرين نصرهم على أرض القنيطرة وكانت بداية الانتصارات، سيكتب اليوم جيشنا نصره من جديد على أرضها وتكون بداية النصر السوري. عطا فرحات، التلفزيون العربي السوري، من المنطقة المقابلة لمدينة القنيطرة المحررة. وللمزيد مشاهدينا عن هذا الموضوع وتحديدا بما يخص مدينة القنيطرة المحررة، معي في الاستوديو السيد اللواء المتقاعد ثابت